السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. طليت عليكم البنات بهاد la vidéo بواحد الكاطو بزاف هايل. على بالي راني مطولتها ومطولتها، ما كان له نهضر في هذا الموضوع. المهم ندخلوا direct البنات la vidéo. كان هذا الكاطو خدمته نوع من انواع الكاطو تاع زياتي، كيما على بالكم البنات زيدت عندي بنيته الحمد لله يا ربي. قولوا لي مبروك كوكي. كان كاين programme كبير باش نوريكم المشتريات تاعها، وكان كاين بزاف الصوالح، ولكن ما توفقش البنات. مرضت بزاف في الاواخر تاع الحمل تاعي. هذا وين كي زيدت، راه عندي 2 mois ملي زيدت، شهرين صافي، شهرين ملي زيدت ودرت هذا الكاطو كاع قدامنا نزيد، كنت في شهري التاسع. وهذا وين كتب لي ربي بعد شهرين من الزيادة اني ندير لكم المونتاج تاع هاد la vidéo. كيما كنت تشوفوا البنات، درت هذا نوع شوية بال rose، ذوق تاع الفراوله، هو sablé normal البنات، وانايا درتو على حساب ال goût تاعي، يعني حساب واش حبيت انايا. كيما كنت تشوفوا البنات، درت هنا بالباطه الكبيرة تاع الماني 500 غرام نتاع الزبدة تكون بدرجة الحرارة تاع المطبخ، وعبرت بهذيك الباطه درتها سكر ماشي معمره البنات، يعني قل ربع شوية تاع سكر glace. كيما تشوفوا البنات، نضربها بال batteur بهذا الشكل. راكم والفين معايا البنات، هذو les gâteaux نخدمهم. نضربها مليح مليح حتى يدخل البنات السكر مليح في الزبدة، وما حتى الزبدة تتحل مليح، يعني باش البنات الكاطو تاعكم ما يخرجش مشقق ويخرج لكم البنات ما عندوش شكل. كيف كيف هنا البنات درت البيض، درت نص كيلو، جاتني زوج بيضات كاملين وثلاثة صفار. دائما البنات بال batteur، surtout كي تكون quantité هاك شوية كبيرة تاع رطل تاع الزبدة ولا تاع الكيلو، لازم ال batteur يعاونكم شوية. mais اللي ما عندهاش خدمي بيدك ولا خدمي بالضرب اليدوي. ومرة على مرة هبطوا هذوك البنات هذا الاخرين البنات. ضربت البنات بهذا الشكل حتى يتضاعف. وهنايا جبت بنفس الكيلة نص، يعني نص الكمية تاعها تاع زيت. ضربوا خلطوا ضربوا خلطوا. قاعد هذا اللي كاع قبل ما ندير قناة، ما ندير مونتاج، ما ندير. المهم البنات كيما كنت تشوفوا ولات كريميه، ولات تهبل من هكا، تعرفوها باللي راهي ناجحة والكاطو ابدا ما يجيكمش مشقق. ودائما كما قلت لكم هبطوا هذاك اللي زائد منه ومن اللي يطلع باش يتجانسوا كامل المقادير. هاكم شفتوا البنات كيفاش ضاعفت وجات تهبل. هنايا درت كايس تاع المايزينا. هنا الكاس اللي عندي يرفد 150 غرام، زدت عليه زوج مغارف تاع المايزينا. خلطوها شوية البنات باش ما توليش طار لكم تبهدلكم كاع الدنيا، يعني خلطوها بهذا الشكل ومن بعد عاودوا ضربوها بال batteur. هنا البنات انا هذه 500 غرام جيت نخدم الكمية الكبيرة صابلي، والباقي كمية كنت راح نديرها واحد النوع اخر، دوك تشوفوه معايا البنات. كيما كنت تشوفوا البنات نحيت كامل من هذاك القوام، ماشي الجزء الكبير، نحيت الجزء الاصغر، يعني الكبير خليته من هيكا، وهنايا الجزء الصغير درته هنايا. ولا عكستها البنات، الكبيرة درتها هنا، يعني الكمية الكبيرة درتها هنا، الكمية الكبيرة درتها هنا، وخليت شوية في هذاك ال récipient البنات. هنا درت l'arôme تاع الفراوله. طبعا هنا البنات كل وحده واش دير، تحبي ديري تاع الموز، تاع القارص، تاع la vanille، تخليها بيضة وديري لها فانيلا. l'essentiel البنات بهذا الشكل انا درت ذوق الفراوله باش تجيني يعني في ال rose. وبما اني يعني جبت بنيته درت كلشي بال rose، même les boîtes تاع الكاطو درتهم rose. كان ال programme البنات اني نصور لكم كاع نفاسي وكيفاش درت، كيفاش درنا الطمينه، كيفاش درنا الديكور، كيفاش درنا الكاطو في les boîtes، كيفاش درت في البانيات البنات الكاطو. الطمينه حنا نديروها في هذاك les boîtes تاع الطمينه البنات، على بالكم بهذا الشيء. بصح البنات dommage زيد césarienne وما كاش عندي كاع كاش عندي كاع l'envie باش نصور ولا ندير، ولا كنت عيانه البنات، عيان déjà لي جاوني كاع يتين راهم بالك يتفرجوا فيا شافوني بلي عيانه، ما صورت ولا حاجة. كنت متمنيه زعما نصور لو كان نديرها story على الصوالح اللي درتهم فرحتي بنتي، يعني كي جاونا كاع كي جونا ضياف البنات. بصح ما صورتش البنات، dommage، لا غالب كنت عيانه البنات. المهم البنات، تجيبوا هنايا هذه السيارة ولا الغربله البنات، تغربلوا كامل الفرينة تاعكم. انا هذه ماني ما سفينة ما لقيت فيها والو، يعني درت direct، عاود درت direct ودرت نص paquet تاع la levure، وبداو حركوا بهذا الشكل البنات بال spatula ولا بيديكم. ومن بعد البنات لازم تستعملوا يديكم باش تشوفوا la pâte est-ce que هذيك هي ولا، خاطش لو كان ما تمسوهاش ما تقدروش تعرفوا بال spatule برك. قلت لكم البنات، هذا الكاطو خدمته قبل زيادتي، وكان كاين ثاني ناوية نزيد نفس النوع، ناوية نزيد quantité كبيرة، وكنت ناوية نخدم نوع اخر، ومن l'essentiel بعد ما كفانيش هذا الكاطو عاود commandit. ما كفانيش الكاطو هذا اللي خدمته، جاوني بزاف ضياف، بزاف بزاف ضياف البنات، عاود كل خطره نشري. انا كاطويا ما كفانيش وغلبت البنات، ما قدرتش نخدم. هنا راني كنت في شهري التاسع، في الاواخر تاع التاسع، وما قدرتش نخدم البنات. صافي خليت خدمت هذا برك لضيافي المقربون، اخرين كاين اللي شريت لهم البنات. راني نحكي لكم هنا parce que على بالي صحاباتي كاينين هنايا، كاين la famille، كاين. المهم اللي حاب يدي الوصفة يدي، واللي حاب يسمعني كيف كيف ثاني يسمع واش راني نحكي. المهم انا راني نحكي برك. كيما تشوفوا البنات، لميتها زين وقسمتها كيما هاك، درتها هكا في البنات في ال papier هذا البنات تاع السيلوفان، وعاود حليتها البنات كيما كنتو تشوفوا. درت شوية فرينه parce que العجينة راني مخليتها طرية à ce point البنات، parce que على بالي كل ما نزيد الفرينة راح تزيد تشرب، يعني خلوها طرية، ديروا حساب هذا الحساب تاع الفرينة، ولا حلوها في الاخر papier هذاك البنات. شوفوا البنات، تلموا ليها طرية راهي تلصق لي في الحلال، يعني لازم ديروا الفرينة لازم. وبالنسبة للسمك البنات، ما تخشنوها بزاف ما ترقوها بزاف. البنات والله جاي يذوب في الفم البنات، كاع اللي ذاقوه قالوا لي يهبل، وجا فيه هذاك الذوق وذيك الريحة تاع ال fraise، جا يهبل، ما عندي ما نحكي لكم. وحتى الذبانه سلطت بيا هنا البنات، راكم شفتوها فاتت. المهم الشكل درت شكل دائري كيما راكم تشوفوا حبيباتي، وقطعت بهذا الشكل، ما درتش من جهة مشرشفه، درت من جهة simple. البنات هذا الفيديو راه جاي شوية طويل parce que هدرت فيه كاع ب les détails، يعني لا حتخدم زيادتها ولا زعما عندها commande ولا حاجة كيما هاك تدي بالتفاصيل البنات. المهم البنات، اهم حاجة ما تكثروش الفرينة باه ما يجيكمش يابس. هنا البنات حطيت كامل حبات في ال plat كيما راكم تشوفوا، ويبقاو هاد les chutes لايموهم بهذا الشكل البنات، normal لايموهم، ونزيدو كمية من الاولى اللي رانا دايرينها في السيلوفان. كملت طبعتهم البنات، وهنا جيت نخدم في الكريمة تاع الزبدة كيما كتشوفوا. هنا يحصراه البنات، طبعت هذاك الكاطو طيبته وقيله زدت يومين ولا 3 باش جيت نلصق فيه. هذا الكاطو درته على اجزاء، كل يوم ندير حاجة. ومن بعد البنات هنايا كيما كتشوفوا درت نص باطه تاع الزبدة اللي هي 250 غرام، ودرت هنا سكر glace لازم تغربلوه البنات باش ما يجوش فيه هذاك الحبيبات. هنا السكر درت حوالي كاس، طرش كاع فيا البنات كيما كتشوفوا. ومن بعد دوك برك ديروا لها الزيت يتبدل الملمس تاعها. خدمت كامل البنات بالمارغرين تاع الماني. نضرب بال batteur. هنا هذه الخطوة لازم نضربو بال batteur حتى يضاعف الحجم تاعها. وهنا طبعا البنات بما انه ذوق تاع الفراوله، زدت ثاني l'arôme تاع الفراوله تاع ال fraise، وزدت هنايا l'arôme تاع ال fraise كيما راكم تشوفوا، وزدت زوج مغارف تاع الزيت، عفوا البنات زوج مغارف تاع الزيت ولا ثلاثة. هنا تشوف ال couleur تاعها يجي foncé، من بعد والو مع التضراب يتكلارس هذاك ال couleur ويجي اللون والذوق يهبل. هذه البنات يعطيك quantité قيمة 10 mille، تشري تاع ال fraise ولا اي ذوق تحبيه في ديك القرعة تاع هذيك ب 10 mille البنات. هذو ينفعوا البنات les arômes surtout تاع القارص وذوق la vanille المزهر، هذو كامل البنات انا شاريه منهم 10 mille 10 mille، كي نسحق نجبدهم البنات نخدم بهم. تعاودوا تضربوها البنات حتى تشوفوا يعني الحجم كامل هذيك 250 شغل ولات 500 تاع غرام، يعني تشوفوها ولات كريميه وضعف الحجم تاعها. ها هو القاطو تاعي البنات، هذه الكمية اللي درتها خرجت لي وقيل 55 حبه البنات، 55 حبه وهما لاصقين يعني حبه بحبه، يعني الا حسبت حبه واحدة صافي راني درت 100 حبه، وإلا حبه بحبه جاتني 55 هكا ولا 53 البنات l'essentiel. ومن بعد جيبوا la poche هنا البنات، هنا البنات بيا راني شاده والحبه راهي الكريمة تبان لكم الاخر. ومن بعد حطيت كامل وبديت ندير فيهم، وتلصقوا البنات حبه فوق خوتها. هنا البنات الكريمة درتها في الفريجدار على بها جاتني جامدة، دوكا شوفوا كي ترخفت ولات بالخف تخرج لي من la poche وتجي lisse البنات كيما راكم تشوفوا. هنا لصقت كامل حبات البنات وبقات لي الكريمة، يعني بقات لي ديك 250، بقات لي من هذا شوية وبقات لي شوية في هذيك هي البنات كملت لي بها، لسه بقات لي شوية في la poche برك. وهنا البنات جيت les motifs، شريت هذا les moules البنات هذو اللي يجوا هكا transparents، وذوبت شوكولا بيضاء كيما راكم تشوفوا. وهنا البنات جيت نقسم الشوكولا باش ندير les motifs ابيض وال rose، presque درتهم البنات في ال rose. الشيكولا كي تذوبوها في ال rose، ذوبوها بيضاء ديروا لها l'arôme باش تولي rose البنات، ما حش تخسر لكم البنات ما تخافوش منها. انا حبيت couleur claire، ما نحبش هذوك les couleurs ال foncés البنات، درتو clair لاقصى درجه كيما راكم تشوفوا. سلا شوية تاع الزيت البنات، ما تكثروش خاطش الا كثرتوا البنات ما يولوش يخرجوكم les motifs من هذاك الطابع. ومن بعد نعمر في les motifs كيما راكم تشوفوا. motif هذه فيها بزاف اشكال، فيها la robe، فيها biberon، فيها صباط، فيها بزاف les motifs البنات، نتوما تخيروا واش حبيتو. ومن بعد البنات حطوهم في الثلاجة يا ربي البنات دقيقة هكا دقيقة تلقاهم البنات نشفوا ويطيروا facilement، ما تخافوش كاع منهم. وكاين هذوك les motifs ال moule تاع السيليكون البنات باش ديري العجينة ولا ديري عجينه تاع اللوز. mais البنات هذا رخيص وقيل يدير 5000 وفيه بزاف اشكال، ويخرج لك الشكل اللي حبيتيه. جيت البنات هنا نكلاصي في الكاطو تاعي، تحبوا ديروه ابيض ولا ديروه ثاني rose. انا درتو ابيض parce que les motifs درتهم rose، وكلاصيوه كيما الشيكولا ما زدتلها والو، ولا تقدروا تزيدوا لها شوية تاع الزيت الا لقيتوها ثقيلة البنات. كلاصي البنات هنا كامل حبات تاوعي، ودرت هنايا les motifs. وهما البنات مازال الشوكولا هذيك ماذا باش تحطوا ال motif، parce que الا خليتوها جمدت من بعد ما يخرجوكمش زين يجوا شغل يجوا كاع من برا. شوفوا البنات كيفاش يتنحوا بسهولة البنات، ما تخافوهمش كاع. وتقدري تخدمي به هذا ال moule شحال من خطره، مش خطره واحدة. شوفوا البنات شكل الصباط، presque درت شكل الصباط جاي يهبل البنات. ولا طاحت لي البنات كيما راكم تشوفوا، طاحت من يدي. ها عندكم البنات درت الصباط، درت هذه la robe البنات درتها بجهة. المهم درت كاع الاشكال اللي خرجتهم في الطابع. هذيك شغل غونيير ولا مانيش عارف البنات، l'essentiel اللي الزوائد نحوهم خلوها تنشف. هنا البنات بعد لي نشفت شوية جبت درت في poche من هذيك اللي فيها ال rose، ودرت زيقات هكا بالشوكولا، شوكولا اللي ملونة بالوردي. هذا شكلهم النهائي البنات، جاو تحفة. هنايا درت لهم شوية nacré في ال doré، جاو يهبلوا البنات، même الذوق تاعهم جا روعه كيما كنتم تشوفوا حبيباتي. قولوا لي لا عجبكم الكاطو تاع بنتي ولا لا لا. طبعا درت لهم les كيسات، ودرت لهم les كيسات وهكا les nappes البنات تاع البيبيات تاع ال rose. والاشكال متنوعة كيما راكم تشوفوا. اعطوني رايكم البنات كيفاش جا هذا الكاطو البنات. شوفوا ال quantité اللي جاتني هذه تاع يعني اقل من نص، نص باطه تاع الزبدة، فوقها شوية كيما راكم تشوفوا. وهذه حبه في ال noir درتها البنات ثاني خرجت تحفة. قسمت لكم الحبة تشوفوها كيفاش جا يذوب في الفم البنات، جا روعه. نكملوا البنات، ما كنتش راح ندير هذا المقطع ومن بعد قلت نكمل معكم باش تعرفوا ديك شوية تاع اللي بقات واش درت بها. هذيك البنات طيبتها في les moules تاع السيليكون، les moules تاع الحديد دوكا تشوفوهم البنات، وحشيتهم بهذا الحشو. درت كيله تاع قطايف محمصين وكيله تاع الكاوكاو كيما راكم تشوفوا البنات. وهنايا درت زوج مغارف كيما كنتم تشوفوا ولا 3 تاع سكر glacé، درت à peu près عيني ميزاني. درت هنايا la vanille كيما راكم تشوفوا، وخلطتهم كامل بهذا الشكل. دوك تشوفوا البنات هذا الحشوه الواه درتها. زدت هنا البنات شوية تاع القطايف اللي بقات لي باش تكفيني الحشوه. وهنايا جبت باطه تاع confiture خففتها بشوية تاع المزهر وفرغتها بهذا الشكل، لميت بها يعني الحشو كما راكم تشوفوا. هذا ثاني البنات جا ذوقه بزاف هايل كما راكم تشوفوا فيه حبيباتي. هذا ال quantité جاتني 40 حبه، يعني هذا 55 وهذا جاني 40 حبه. جا يعني quantité، عمرت 40 باطه من هذو الكاطو معهم بقلاوه. هذا اللي درتو البنات في زيات بنتي. لا غالب قلت لكم البنات ما قدرتش نصور. المهم تبقاو تلموا فيها بهذا الشكل. تقدروا تزيدوا شوية عسل، اللي ما يكفيهاش confiture تزيد شوية تاع العسل. هنا البنات ما قدرتش نعرف الا راهي تماسكت بالمغرف، يعني حتى تلمستها بيدي باه عرفت الا خصها ولا ما خصهاش. يعني لازم تمسوا بيديكم باش يعني تقوموا القوام كيفاه راه. جبت البنات كيما تشوفوا هذيك هي الكمية جاتني سوا سوا. هنايا جبت هذو les moules، هذه la pâte اللي بقات لي درت لها الكاكاو كيما راكم تشوفوا. هنا البنات جبت شوكولا للطلاء كيما قلت لكم، هذيك la pâte ديروا لها بالكاكاو البنات. وهنايا جيت حشيتهم بالمغرف تاع شوكولا للطلاء كيما راكم تشوفوا البنات، جا روعه. ثاني هذا الكاطو في الكوجه هايل البنات. ديروا نص مغرف، ولا اللي ما عندهاش شوكولا للطلاء ديري نيستلي ولا ديري الطوفيه كراميل ولا. وعمرت بهذاك الحشو اللي خدمناه البنات. قلت لكم البنات هذا ثاني جاي يتقرمش جاي يهبل. وكيف كيف الديكور درت على حسابي. هنا الديكور البنات كان باقي لي هذيك la pâte درتو نص بالشوكولا ونص بال rose. شوفوا البنات كيفاش جا ثاني كروعه. والذوق ما عندي ما نحكي لكم حكاية، surtout كي تقسموا ديك الحبة وتلقاو الشوكولا هاك، ولا ديروا البنات ديروا طوفيه ولا. المهم البنات عاود ديكوريتهم نفس les motifs، l'essentiel جاو assortis كيف كيف. بما انها طفله البنات درت لهم في ال rose، وانتم البنات اللي عندها طفل ان شاء الله ديروا في ال bleu، والعقوبة كامل البنات ونفرحوا كامل بكم ان شاء الله. l'essentiel البنات ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك و partage هذا الفيديو لصحاباتكم. ان شاء الله البنات تدعوا لي ربي يوفقني، راني مع التربية ونعاود نولي للقناة. هذا هو البنات كاطو تاع بنتي. طبعا قلت لكم استمعت بقلاوه، درت ثلاث انواع تاع الكاطو في البانيات البنات. ان شاء الله يكون عجبكم حبيباتي، مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه، باي باي. وهنا في اخر فيديو اكيد دايما دايما نقسم معكم حبه البنات. شوفوا البنات كيفاش يجي. هذه الحبة déjà تكسرت لي تاع اللي جاي طري طري بزاف البنات. شوفوا البنات كيفاش يجي. مع السلامة.